إعطاء انطباع جيد للمشغل خلال لقاء العمل رهين بالإجابات ديالنا. في هذه الحالة كيفاش نقدروا نحضروا لهذا الاختبار وشنو هما التقنيات اللي خصنا نضبطوا؟ خلال المقابله مع المشغل خصنا نحترموا ثلاثه نقاط اساسيين. النقطه الاولى هو انه المشغل دائما خص يحس بان عندنا ان بروجي بروفيسيونيل كلير في الحياه ديالنا وباغيين نوصلوا ليه. بمعنى آخر الخطأ اللي خصنا نتفاداوه هو أنه نخلطوا ما بين المشغل ومستشار في التوجيه. خلال لقاء العمل لا مكان للتردد، الإجابات خصها تكون واضحة حول مستقبلنا المهني. ثاني نقطة، دائما خصنا نكونوا مرتبين الأفكار في الراس ديالنا باش نحاولوا نتفاداو كل التناقضات اللي يمكن نقولوها في خلال لونتروتيان، نقولوا شي حاجة ومن بعد نقولوا العكس ديالها. هذا الشيء تيتم عبر التحضير. باش نعطيو أجوبة مقنعة خصنا نكونوا موجدين لكاع الأسئلة اللي تقدر تطرح علينا، وبهذه الطريقة غادي نقدروا نتفاداو أي تناقض. النقطة الثالثة هو أنه دائما خصنا نحترموا داك لوردر كرونولوجيك ملي نكونوا كنسردوا السيرة الذاتية ديالنا باش ما يوقعش واحد الخلط عند المشغل في الأفكار ديالو. الهدف ماشي هو نعرضوا المعلومات اللي في السي في، لكن نأكدوا على التجارب المهمة في المسار ديالنا واللي عندها علاقة مع المنصب المقترح. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. اللقاء إن شاء الله ميرسي. وبالتوفيق. شكرا.